اسلام نشوفوا، خلينا نشوف. ودي هذا مخلوف ما اسمه، داير حاله قدام دمي يدور. شوف شوف. شوف خرج بينا هدايا، normalement يهضروا غير على هدايا، normalement يهضروا على المعواقين مساكن الزواوله. باك هذاك فكرني باسمه، واحد handicapé مسكين معوق واسمه محمد علاق. توفى الله يرحمه، واحد ما هضر عليه، عاش ما كسب مات ما خلى. الله يرحمه. الله يرحمه. هذا ما يهضروا عليه هذا. champion du monde هذاك. هدايا هذا وليد حومه كريم، ما اسمه خو كريم باكيري، باكيري اه troisième، classé troisième، première fois تصرا في حياة الاولاني algérien، deuxième algérien، troisième algérien. والله فخر، والله اعتزاز أن يكون الثلاثي من الجزائر على منصة تتويج. له كل التحية، كل التقدير، كل الاحترام على هذا الإنجاز وعلى هذا المستوى. سقسيه مخلوفي كي دا la médaille d'or طلع علم دزاير، وحنا les handicapés طلعنا علم دزاير. كيف كيف؟ كيفاش هو يدي وحنا ما ندوش؟ هادي فهمها لي خضرنا ما فهمتهاش. لكم المحبة، لكم الاحترام، لكم التقدير. لقد رفعتم الرأس عاليا، رأس الجزائريين، رأس العرب في هذه المنافسات وسط هذا الحضور الجماهيري الكبير. او هذه اخرتها بيسكلة. كيف قلت؟ روتينا تجيبها البيبي. ماروتي تمد لي ماروتي نفرح بها يا. صح الله. وعندنا خلنا des appartements ما كان والو. برقوقي. برقوقي. ربنا كان مخلوق. والله يا خو شوف صرات هذيك في 2008. 2008 انا في 2007. ما كاين والو. او الولد يضحك قال لك انت مريض انتيا. شبعنا بقلاوه. صح. نشفى بلاسل. كان بلاسل. بدي تما حاجه واحده اخرى. تما تحصروه كإنسان خو. والله غتحصروه هاك الشخصيه. sport هدايا les handicapés في الجزائر ما كان والو. كي تشوف انا شفت حاجه غير البال، غير ال football. كاينه football راهم يدوا، راهم يروحوا، راهم يحوسوا، راهم يشوفوا. هادو يا خو des souvenirs والله العظيم غير فرحونا. انت بديت 5 ملايين، كتر خير ربي، كتر خيرها. un bon geste، حاجه شابه. 5 ملايين plus هاد الكادر. انت اخويا الحمد لله، toujours الانسان يقول الحمد لله. وانا tant qu'handicapé كان حاجه نطلب منها، نطلبها من الدوله. صح. شوف les handicapés هادو يا اخو كي يروحوا l'Europe، يروحوا كدا يشرفوا البلاد، راهم يطلعوا العلم تاع الجزائر. حتى بيا تمد لهم باش تمد les valides خو. الله يرعب عليهم. ما بشهريه محقورين يدير 300 mille يدو. Ça va خو؟ مزيان. واش خلصت اليوم؟ ايه oui oui. و200,000 اللي نسالهم لك. شحال تستاهل؟ شحال؟ 200,000 تاوي. 200. ايا ايا صح. رضا. رضا احبس احبس، واش ça va؟ راني شتك خرجت من البوسطة. 200,000 اللي سال عليك. واش؟ اطلع اطلع. تا وين شمرة؟ الله يحفظك. يا سنة واش؟ يعطيك الصحة حبيبي. بارك الله وفيك. دوك انا هادي واش ندير بها؟ ناكل بها، نشرب بها، نخبيها. والله لا حول ولا قوة إلا بالله. عيب عليهم، عباك حنا مساكن مشي تشعاو، معوقين مشي تشعاو في ميزك. شفا يا مات ولا ما دادي؟ والله غير نشفى يا مات. دادي حاجه في قلبي يعني مشاهيها بزاف بزاف. خساره عليك والله خساره عليك. اهضر راني هناك، ما خصك؟ والله ما هضره هادي كاع لك تهضر فيها. على بالي بلي انت تشهى بزاف الدجاج، الدجاج نجيب لك دجاجه كبيره الله الله تاكلها كاع وحدك، تساعدك. الكبده، الحوت، تحب الحوت؟ شهيت الحوت؟ ايوا شنو خو؟ يا دادي ماشي ماكله، باش تشهيت؟ يا سمير صبر صبر برك، هذا ابتلاء من عند ربي، حاجه نرضاو عليها وخلاص. اسمع هاي تشوف دوكا هذيك نطلعوا. طلعني الدوس طلعني. ما نسيتش عبالي بلي تشهيت الدجاج انت، انا عارفك. هاي نطلعوا. هاي اسمح لي ما داروش même pas طريق عليكم باش تطلعوا. سبحان الله. علي دادي يا شقيتك معايا. اسمح معليش خو معليش. مترو جديد يا اخي. ما دارلهمش même pas حبطه هكذايا، ما دارلهمش même pas عفسه ليهم. تمسخر بيا انا. خويا حبطني معاك. راني مشغول خو l'épaule صح. نجاة حبطني. والله اسمح لي بزاف يا خو، راح نقرا راه عليه الحال، اسمح لي خو. شفت؟ بصح في باب جراح والحراش داروا لهم هذيك l'ascenseur مليحة يا خو. معليش نروحوا داروا لهم l'ascenseur وقعدوا حبط وراح شنو كي يخرج في ruisseau وين يروح؟ او خرج في ديدوش وين يروح؟ ما كانش déjà شكون يركب في l'ascenseur؟ انا شفتها بعيني انا. وشنو؟ هيا l'ascenseur خو. حطوا في دوج يا اسلام. هادو كاع بزاف خويا، هادي ماشي خير خو. ها ماشي تاعنا، شوف تاع les handicapés يا اسلام. يا سامر يا خو normal، حنا normal يا خو نهبطوا فيها وخلاص. لا عيب عليك يا خو. شنو نديرو عيب يا انت راك handicapé في مخك. هاي نهضروا على المترو و les taxieurs يشوفوا الله ما يحبس له، يقول لك déranger فيا، تفتح له la malle وطروليات، والله ما يحبسوا له، ما يطلعوش كاع بلاصة. صح صح لا عيب عليهم، عباك يا حليل هيك في l'Europe اقسم بالله يا اخو واش يديروا لهم تما. يا لا لا لي صافي خدمة ان شاء الله السمانه الجاية نبدا خدمة. الحمد لله. عندك بركة تعرف مع la bagarre، اي ودي قلبتها باش لحقت البيرو دخلت شوف تريكو تقطع خو normal. لا فكرني يا اخو في الخدمة، عباك مساكن هذوك معواقين، نهضروا على مواقع، عباك هذوك معواقين مساكن، هذوك اللي كانوا اللي ما يشوفوش يخدموا في الباليات، نقول لهم زين جابوا لهم ماشينات يخدموا، او ولا ما عندهمش الخدمة déjà. كنت هضروا على المعواقين، ما تمسخرش. انا مقبله كي كنت تما بيرو 82. السلام عليكم. مزيان لحقناك يا اخو، راني نهضر معاك تقول بالبلوتوث. اسمع راك شفت الدبزه تاع اللي تحتها و la souffrance سوفريتها باش لحقت لك. شوف لنا هاو ال CV كاين les diplômes كاين كلش. واش بيك طبال تحتها تضارب؟ واش بيك شفنا في الكاميرا بعقلك؟ واش بيك؟ خلينا نسقهوا بعدا نشوفوا ال dossier ديالك. اسقهوا باش تخدم في هاد البلاد شات لازم قيره. ما تسمعش. ما تسمعش يا خو، السيد ما يسمعش، راه حاب يخدم، حنا نسمعوا les diplômes الدنيا وما خدمناش. ما شكيتش. شوف diplôme وين؟ commerce international. commerce international عندك؟ تاع 16 جبت في الباك. هيا شوف ها هادو كاع les diplômes تاعك وماكش خدام. ما كنتش خدام. طيب ما ديك البلاد مالا اللي ما خدموش هما المعوقين. والله غير صح، الله قالها الشيخ. هادوما les handicapés اللي جازو معنا صح c'est des vrais handicapés، ماشي تمسخير ولا، وصح les cas تاعهم اللي شفناهم كاع صرات لهم هكذا. حنا هذا ال message ان شاء الله يمدوا لهم des postes، يمدوا لهم des postes de travail c'est ça. انا كان محقور ومعوض محقور. هاد l'épisode اللي درناها اليوم ما كانش فيها بزاف الضحك، خاص تكلمنا على فئة اللي رانا نشوفوا فيها شوية محرومة، وهي فئة ذوي الاحتياجات الخاصة. نتمنى من السلطات تهلا في هاد الفئة. خليك عاود هذا. هاي جمال دبوس. صح رمضانكم. جمال دبوس، comment tu vas? Ça va bien? Oui. Alors, qu'est-ce que tu fais? Je dors. Je dors. كلنا سواسية، كلنا بني آدم. On est tous des êtres humains. صبوا صحوا ما صحوا.